اذا فاتوك بعض الوصفات، هذا الفيديو غادي يختصرهم لك كاملين من المرتبة 8 حتى الوصفة اللي حصلت على الرتبة الاولى. ولكن قبل ما نبدا، خاصكم تعرفوا ان جميع هاد الوصفات ناجحين وكيستحقوا التجربه، غير كاين الفرق بسيط في مده ديال الثبات. يلا بلا ما نطولوا ونبداو بالمركز الثامن. 3, 2, 1. وفي المركز الثامن هاد الشميعه بالاعواد ديال القرفه، ريحتها دافئه وكتعطي واحد الجو مميز للدار، ولكن من الناحية ديال الثبات والانتشار ديال الرائحة كاينين وصفات جو قبل، ومن الناحية الجمالية vraiment كتعطي واحد الجو رائع للدار. ودابا غندوزو للمركز السابع. 3, 2, 1. في المركز السابع عندنا شمعة بودره بريحه ديال الحامض، ريحه منعشه بزاف وكتعطي واحد الجو ديال النظافه. انا كنصحكم تجربوها البنات، vraiment واعره، غير كاين وصفات تفوقت عليا فارق بسيط في الثبات ديال الرائحه. ودابا يلا نشوفوا شكون الوصفة اللي جات في المرتبة السادسه. 3, 2, 1. وفي المركز السادس عندنا شمعة ديال الحامض وعود ديال القرفة، ريحة منعشة مع لمسة دافئة يا البنات، تستحق التجربة بكل تأكيد. والسيدات اللي كيعشقوا ريحة الحامض كنقول لكم جربوها بعينيكم مغمضين. ودابا غندوزو للمركز الخامس. 3, 2, 1. وفي الرتبة 5 عندنا هاد ال diffuseur الطبيعي يا البنات، خطير جدا، مكونات جدا بسيطة وكاينة في كل دار، زيت عطري وروز ووريده كديكوري بها، vraiment كيخلي لك واحد l'espace فيه ريحة زوينة وكيعطيك واحد الديكور اللي زوين بزاف. البنات جربوه بعينيكم مغمضين. 3, 2, 1. ودابا مع هاد سبراي اللي حصل على الرتبة 4، vraiment يا البنات ما غنكثرش عليكم الهضره، هذا جربوه عافاكم، جربوه، راه فن، راه واعر، راه تيحمق. صافي هادشي اللي نقول لكم. 3, 2, 1. ودابا وصلنا لل top 3. vraiment يا البنات هاد الوصفة هادي تستحق هاد المركز لحقاش فيها واحد الثبات رهيب جدا. vraiment انا كنطفي ديك الشمعة وكنخرج من البيت وكنعاود ندخل كنلقى الريحة مازال. يا البنات جربوها، راها كاينه في la chaîne، دخلوا عندي وغادي تلقاو الوصفة وجربوها، راكم ما غاديش تندموا، vraiment واعرة. 3, 2, 1. وفي المركز الثاني هذا البخور اللي صاوبته معكم بقشور ديال الليمون، سيروا يا البنات وجربوه، راه رائع وراه كيبخر لك الدار كاملة، والناس اللي كيعشقوا الروائح القوية يجربوه، راه ريحته كتبقى قوية surtout ملي كتبرد، كيخلي لك واحد الريحة كاسره الدنيا. 3, 2, 1. هاد السبراي البنات يستحق المركز الاول عن جداره واستحقاق، لحقاش فيه واحد الثبات رهيب، ملي كترشيه كتبقاي ديما تشمي ريحته، خطيرة البنات. هو اللي صوبت معكم بالحامض وصوبت معكم بالبودر ديال ال vanille وبالبيكربونات الصودا وزيت عطري ديال زهره البرتقال، خطيرة البنات، واعر بزاف. وهاد التصنيف البنات راه كان من ناحية الثبات، كنت كنركز على الثبات، وهادو راه 8 top الواعرين البنات اللي كنصحكم انكم تجربوهم وما غاديش تندموا. وراه هادشي كامل كاين عندي في la chaîne. ما كرهتكمش تخليو لي الراي ديالكم في les commentaires وتقولوا لي كي جاكم الترتيب. وهنا تنقول لكم السلام عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله.